اقول لك خالي انا الوضعية كثيفة و1000 دينار ماكو بالجيب، وشلون بهالحالة؟ شو تقول؟ لك والله ماكو كفشتات منا، الكفشتات كلها قطيناها، والله غادي توكي يا حبيبي، غادي توكي، ربع ما عندي. اقول لك خالي، عيني. شوف ذاك مبين عليه كفشته، قوم خل نقطة. شو لا. تقول؟ شو تقول؟ يلا قوم. قوم. ما طول جائزة هنقطه. وليدي وليدي، تعال تعال، إيه انت تعال. اقول لك يا وليدي، انت ايش عندك فايت منا؟ انت عندك علم اكبر واحد ما يفوت من هالشارع. ليش؟ وانت منو؟ اسمع اسمع، ايش يجي له محله ما يعرف الحجي. ما يعرف الحجي منو. كان صفا قامه، اكبر واحد يفوت منا ما خليه يذب له غرامة، شو اسمه لك؟ ليش مخالف المرور انا؟ اسمع. حاولت تحشش. ليش؟ لا تخند ايدك، وانت منو؟ اوي. اسمع، ما يعرف الخال، لك هذا الخال، لك هذا فتوة المنطقة بابا. كان محمد شرارة، اكبر واحد اطق له المرارة. ايش بالك يا حبيبي؟ اقول لك خال، بدا حكي زايد، تعال. طلع فلوسك. طلع، لا طلع، والله غادي. ما عندي شيء. ايش؟ اسمع. موبايل، لا لا، موبايل بالصفحه مالتي. لا، صفحة مالتك. مال فيسبوك، لا لا لا. اسمع، امشي على بيتكم. على باتكم، الا قل لي ماما عليكم تدللون. لك شنو؟ لك تسمع حجي غلط. لك يكفيك، لك الطير. لك والله ما عاد. عليك لك روح نام يم امك. عليك، لك يغلط على لك الحجي. والله لا تجي عليك شرحه. يكفيك. نام يم امك، روح نام يم امك. صار شلون بصفا قاموا محمد شراره، ذولا ما يعرفون بعد. يا رب بر، انا شفت شيء مهم، شنو هو؟ ذكر يا ربي بالتلفزيون طلع، شنو هو؟ ماما جابت baby، baby حلو صغير. الله حبيبي، شو يا baby، بس انا شفت شيء مهم، شنو هو يا رب؟ شنو هو؟ Te pica la araña, mejor correr. No te pica. قمر لي يا معودة، شوف خال بلبل كناري، والله وكان الحج مال هاي المنطقة، بس الرقم حبابة. ولا لك يا حلو، لك شلون حسنا. لك اقول لك هذا همجة، لك هذا شلون بي هذا؟ ذاك اليوم غلط علينا وشرد هذا. لك إي والله. لك هذا جدا حكه. قوم قوم. لك هذا شنو هذا؟ لك حجي شوف جسمك، لك وين كان مصعليك، شوف جسمه. صاير وحيش. صايرين شقاوتشية مال المنطقة. ما تدرون قمت العب حديد؟ هسه ايش تريد؟ انا اريد اخذ ثاري. مو بس ضربكم، لك انا حسين طلايق، اكبر واحد اوقع. طيب لك دوقة، شنو هاي؟ شوف العضلات. شنو هذا؟ لا لك لك شنو؟ شقويات. لك شنو هذا؟ لا والعباس. لك هذا شنو هذا؟ طلعت تصوير. صاير عضلاتك يا خالد. اخوانك غير الشقوياكم. لك هذا قاعد.